السلام عليكم، مرحبا بكم خواتاتي في روتينات المدنية. أنا من ولاية المدية خواتاتي. المهم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كاملة بخير، تكونوا بصحة جيدة يا رب. خواتاتي، جيتكم بهذا la vidéo هكذا باش نفيد الاخوات اللي حابين يخدموا والاخوات اللي حابين يعني يسترزقوا، تخدم على روحها. انا ما نكذبش عليكم، انايا نحب المراة اللي تتكل على روحها، ما تتكلش غير على الراجل. الراجل ثاني راهو surtout اذا كان يعني كما نقولوا بالعامية شهار. خواتاتي، اذا كان خواتاتي شهار اكيد مش راح يوصل يعني للاساسيات ويوصل كاع للصوالح الاخرين. يعني خواتاتي، كاين اللي تقدر تخدم واللي تقدر تسترزق، اللي مالا خواتاتي تخدم على روحها، ما كاين حتى مشكل، ما هيش حاجة عيب. وثاني ما راناش نديرو في الحرام خواتاتي، اكيد ما ندناوش للحرام، واكيد ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم jamais ندناو للحرام خواتاتي. خواتاتي، بالنسبة لليوتيوب فيه دراهم ولا لا؟ لا، انا نجاوبكم خواتاتي بكل صراحة وبكل مصداقية. اليوتيوب خواتاتي، اليوتيوب فيه دراهم، ولكن كاينه حاجة، لازم لك الصبر ولازم لك الخدمة، يعني تخدمي à jour، لازم تكوني واقفة على القناة نتاعك. فتح القناة راهو ساهل بزاف، اي وحده تقدر دير قناة، surtout اذا كان محتوى نظيف. نحنا نحوسو على لقمة حلاليه، على دراهم حلاليين. انايا دركا كي راه عندي قناة ما رانيش ندير نسب في الناس ولا ندير في كاش حاجة حرام، الحمد لله يا ربي. حنايا نخافوا على السمعة تاعنا، والحمد لله اللي رباني راجل، الحمد لله، ربي يحفظ لي الاب تاعي وربي يحفظ جميع اباء المسلمين. المهم خياتي، نعاودو نولو للموضوع نتاعنا. قلت لكم اليوتيوب فيه دراهم، ولكن يحب المراة الخدامة toujours تكون يعني واقفة على القناة نتاعها. هذه اول حاجة، وثاني حاجة يحب الصبر خواتاتي. اذا ما خلصتيش دوك اليوتيوب، انا نقدر نقول لكم زهر، اذا ما كيما نقولوا اذا ما ديتيش الكثيرة تدي القليلة خواتاتي. بكل صراحة، باه تقولوا ما فيهش دراهم، فيه دراهم اليوتيوب خواتاتي، ما يغلطكم حتى واحد. انا هذا الخلصة اللي كنت تشوفوا فيها الخلصة الثانية ليا من اليوتيوب. قناتي الاولى كنت دايرتها كتجربة لليوتيوب، سمعتوني خواتاتي، وديت منها مبلغ لا باس به والحمد لله يا ربي. وهذه القناة الثانية خواتاتي، أنا القناة الثانية ما كنتش راح نبيعها، باش نكون صريحة مع خواتاتي، ما كنتش راح نبيعها. ومن بعد لقيت القناة في تدهور، يعني أنا نخدم والمشاهدات التعب تاعي ما كاش، فهمتوني خياتي. انا اليوتيوب دخلت له عن حب، هذه حاجة اولى. وباش نكذب عليكم ونقول لكم اليوتيوب انا دخلته هواية وما على باليش، لا لا خواتاتي، صح دخلت له كهواية وحبيت هذا المجال تاع اليوتيوب، ولكن اي وحده تخدم خدمة تحب تسترزق منها، ما تغلطكم حتى وحده خواتاتي تقول لكم ما نخلصش ولا ما نديش. ندو من اليوتيوب، اذا ما ديناش الكثيرة ندو القليلة. انا خواتاتي الحمد لله خدمت، ومن بعد كشت القناة تاعي في تدهور، خدمت فيها 5 شهور ولا كيشت القناة تاعي يعني ما فيهاش مشاهده، مشاهدات يعني شبه ما كاش كاع. اضطريت باش نبيع القناة وبعتها بمبلغ لا باس به خواتاتي، بعتها بمبلغ تاع 3 ملايين، يعني 3 ملايين في مدة 5 شهور وأنا قاعدة في الدار خواتاتي. شكون اللي عطاها لك ولا شكون راح يعطيها لك؟ ما كاش. 3 ملايين الوحدة يعني من الطبقة الوسطى راهي تفتح لك باب. هذه هي خواتاتي، هذو هما دراهم اليوتيوب اللي راكم تشوفوا فيهم خواتاتي. بعتها ب3 ملايين، قناتي كانت فيها 1000 ومعها مشترك. المشاهدات السوايع كنت خلاص قريب مكملة، تقدروا تقولوا مكملة السوايع تاوعي. وهاو ليكم تعبي الدراهم هذو راني déjà صرفت منهم، وهذو راهم مازالوا في الجيب اخواتاتي. اللي حابة تبدا خواتاتي من المنبر هذا نقول لك اختي ابداي وما تخافي من حتى حاجة، خاصة اذا كان الزوج تاعك مساندك واذا كان الزوج تاعك معاونك، اكيد راح تنجحي فيها. ما تنجحيش في الاولى تنجحي في الثانية، ما تنجحيش في الثانية تنجحي في الثالثة. اللي نجحوا ما همش خير مني خواتاتي، فهمتوني؟ هذه دائما ديروها في بالكم. والرزاق الله خواتاتي. كاين اللي كاين هكذا youtubeurs تقولها عاونيني ولا حطي لي برك الفيديو في المنتدى، تتجاهل اصلا المنشور تاعك. انا خواتاتي مانيش من النوع هذا، باذن الله تطلع لي القناة قسما بالله العلي العظيم خواتاتي. غير اي وحده قناتها صغيرة ولا حابة تفتح قناة نعاون اي وحده، ولكن يكون عندها محتوى نظيف. هذا هو الشرط تاعي الوحيد، نعاون انا ولكن نعاود اللي عندها المحتوى تاعها نظيف. انا كانت عندي قناتي الاولى وقناتي الثانية، كنت نحط في المنتدى نهدر حتى في les vidéos، والرزاق ربي والرزق على ربي خواتاتي. هذه هي. انا من المنبر هذا نقول لكم ونعاود لكم، ابداو القنوات تاع اليوتيوب وخدموا واتكلوا على ربي. ما تنسونيش خواتاتي بال j'aime، ما تنسونيش بالاشتراك، والى فيديو قادم ان شاء الله.